عرض الزياره، عرض الزياره. الزيارة اللي ديما complet. على وين قبل خدمة هذه ثالث سهره عندهم سنه، هي في مكني، خدموا في زوز مهرجانات في قرطاج وخدموا في مهرجان دقه. الزوز عروض complet، الجمهور برا اكثر من الداخل. نجي المكنين نقصوا 500 تذكره للزياره، والسعر مش كبير، 25 دينار من فهمتني ولا؟ تكبدنا خسارة كبيره. عرض كريم الغربي خسرنا فيه زاد، فهمتني ولا؟ قصينا قصوه 600 ولا 650 متفرج، فهمتني ولا؟ حاجة كيف هيك. فوزي بن قمره يعطيه الصحه، قال سيدي، قلت له فماش قبال قاصين 20 واحد ولا 30 واحد جمهور، فهمتني؟ معناها جينا خرجنا سرايا دعاية وقلنا التذكرة تدخل شخصيا ويجاوب برك. قاش قصينا 150 تذكره. سماره وين يمشي التيكيات توفى من قبل نهار نهارين. تشوف بك تصور في مهرجان بنزرت. أربعة من الأربعة نتاع العشية، من الأربعة. وهو الصف أقل شيء فيها 5000 ولا 6000 واحد، فهمت؟ نجي الممكن قصينا 200 تذكره، 240 تذكره. تحديت منظومة كانت تدبر في راسها من المهرجان. كيف تحديتها المنظومة هذه ما تساعدها، ما تخليكش تنجح. المنظومة هذه اللي تجي تدبر في راسها لازمها تروح في المهرجان اقل شيء بمبلغ كبير. تحمل مسؤوليتي في كلامي هذا نقول فيه، فهمتني ولا؟ منظومة اللي تدبر في السهرة في 10 و15 مليون في جيبها. انا جيت حديتها قلت لا، ما فماش. سنة مهرجان سعيد ابو بكر المداخيل ولا خسارته ولا ربحه للمهرجان، وما عندناش الحوايج الزايدة، التسمسير والميسره نتاع المهرجان كما تصير في برشا مهرجانات.